هلاو، شلونكم؟ تذكرون قبل الباسطرمة العراقية، خاصة الباسطرمة مال موصل؟ فاليوم لقيت شي يشبه الباسطرمة وعجبني، اشتهيت. يعني من كنت بالعراق كلش كنت احب الباسطرمة، باسطرمة وبيض، يعني كلش حابة هسه اليوم فسويت وحبيت اسوي سندويشة مال باسطرمة وبيض وخيار طبعا. هاي خلينا نذوقها وياكم. عن جد لذيذة. احنا بالعراق اني احس على نفسي احب الباسطرمة والابيض، خاصة الصبح، كلش طيبة. Bye bye.